السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة فيديو جديد وقصة جديدة من لعيب كسر الدنيا بس مظلوم جامد في الكورة. ناس كتير قوي اتكلمت عنه وناس كتير قوي مشهورة في السوشيال ميديا نزلت له فيديو. النهاردة معانا لاعب الصراحة هو مظلوم قوي في الكورة، فالنهاردة هنسمع قصته. معانا النهاردة النجار. ازيك، عامل ايه؟ حبيبي يا غزال، اهلا بيك. الله يخليك. عايزين نبدأ النهاردة الحلقة كده، هنشوف شوية أسئلة كده مع بعضينا ونسمع قصتك انت بقى. معاك يا حبيبي. النهارده بقى عايزك تفضفض بكل اللي جواك. معاك يا حبيبي وشرف ليا طبعا ان انا ابقى معاك في برنامج زي ده، وان شاء الله من نجاح لنجاح باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله انا وانت. عايزين بقى نعرف قصة النجار. بداية النجار كانت ايه في الكورة، وايه حبه يعني حبك في الكورة من بدايتها كده؟ بص يا غزال، انا بدايتي كانت في مركز شباب الجزيره. لعبت في مركز شباب الجزيره 8 سنين. فبعد ال8 سنين انا كنت بلعب ناشئين وكنت بلعب درجه اولى ساعتها، بس لعبت درجه اولى اخر سنتين قبل ما اسيب النادي. فلما لعبت درجه اولى فرقت معايا كتير. اخر سنه مع الدرجه الاولى جالي زمالك وجالي دجله، وساعتها انا اخترت، كان الاختيار عندي انا، فاخترت دجله. كان الوقت ده كان 2017. تمام. بس فروحت دجله. كان بيع وشراء، كانت الصفقه دي بيع وشراء. فروحت الحمد لله ولعبت موسم كويس قوي، بس مشيت من النادي بسبب اسباب يعني تافهه، بس انا كنت السبب فيها بصراحه. يعني كان قله الالتزام وكده، لان النادي كان بعيد قوي. ايوه فاهم. بس وبعد كده بعد ما سبت دجله رحت الجونه، قعدت في الجونه سنتين. بس السنه سبحان الله اول ما رجلي دبت النادي كان في ماتش ودي. فالماتش الودي ده انا اصلا كنت مخلص قبليها، يعني انا مخلص معاهم وخلاص وماضي والدنيا تمام ويعتبر اتأيدت، بس كان في ماتش ودي قبل الموسم اصلا ما يبدا. فكنا بنلعب فرقه اسمها HFC. فكنت في الماتش ده طالع في كوره كده على الهوا، فنزلت جالي شد عضل في الخلفيه، بس كان زي مزق كده، فعطلني سيزون كامل. قعدت بقى اتعالج وبتاع وعلاج طبيعي والدنيا كانت خربانه معايا. فبعد السيزون ده قلت خلاص السيزون الجاي هبدا بقى على نظافه وهبتدي اجهز وبتاع واعالج رجلي والدنيا دي. تاني سيزون كنت في ماتش في اسوان، اول ماتش ليا. فجيت بجري سبرنت، كان الهاف طالع بالكوره عدى من الباك، كنت انا بلعب هاف ساعتها، فطاير وراه. فكان في حته فيها كانت منديه ميه كانت بتزحلق، راحت رجلي، راح المزق رجع تاني، مع ان انا بعالجه بقالي يجي بتاع 6-7 شهور، فاهم، او اكتر تقريبا. فرجلي تيك راحت فتحت مني ايه تاني. هدي موسم ايه ضاع مني. فقررت بقى ان انا ايه، بعد ما اخف ان شاء الله وبتاع، قلت خلاص انا هلعب درجه اولى. انا مش جاي معايا ان العب ناشئين تاني، حتى لو هلعب درجه اولى ثالثه. يعني كان جاي لي في الفتره دي، كان جاي لي اهلي، كان جاي لي مع احمد سراج كان كلمني بعد ما سبت دجله اصلا. بس لقيت نفسي ان انا في الفتره دي ما كنتش فت قوي ان انا اروح الاهلي، لان الاهلي انت عارف عاوزين مواصفات اللي هو تبقى توب فورمه. ايوه فاهم. فاخترت ان انا اروح الجونه، لان الجونه كانت المستويات كلها قريبه من بعض. فانا كنت سايب دجله نفسيتي تعبانه ومش مهيئ ومش جاهز، فقلت اروح الجونه، فاهم. ايوه. فبس فرحت بقى بعد الجونه، قررت ان انا هروح 6 اكتوبر. حتى انت حضرتك في ماتش. احنا اتعرفنا بعض في النادي في النادي في 6 اكتوبر. لعبت فيه 3 سنين، مرضوش يسيبوني خالص عشان الفرقه هبطت. في اول سيزون انا رحت معاهم فيه هبطت، فمشوا الاعمار الكبيره والاعمار الصغيره سابوها. انتوا هبطوهم صعدوهم تاني ملناش فيه. أيوة. فكان الصعود صعب علينا قوي، مع ان احنا كنا فرقه جامده جدا. 6 اكتوبر دي فرقه كبيره قوي. ايوه حضرت الموسم بتاعكم بتاع فرقه كبيره قوي قوي قوي، وفيها اعمار يعني كلها قريبه من بعض، كلهم صغيرين وكلنا حافظين بعض في الملعب وكلنا كويسين. بس ما تعرفش في ايه، كل موسم ما نبقاش موفقين فيه، نبقى ماشيين اول وبعد كده اديك دروب ننزل تحت. ايوه. فخلاص انا نفسيتي تعبت بقى في اخر سنه، ما كنتش بروح لهم، كنت بروح يوم 10 لا بتاع. ففي الاخر خالص لما خلصت اخر سنه
في مصيبه كبيره بقى حصلت لي، بس يعني احكي لك عليها بعدين. طيب انت كنت بتحلم تبقى لعيب كبير؟ اكيد طبعا، اي حد بيحلم ان هو يبقى لعيب كبير طبعا، ده شيء اساسي. انت لو انت في المجال ده وما حلمتش ان انت تبقى لعيب كبير، يبقى انت كده تبطلها احسن. لان انت بتلعب ليه؟ فاهم؟ انت بتلعب ليه؟ بتلعب عشان يبقى ليا هدف، وان انا اوصل له، وان انا انشل نفسي من حاجات كتير وحشه. يعني الكوره دي اصلا بتنفيك عن حاجات كتير قوي وحشه. فاهم؟ يعني انت بتلعب كوره عشان تبقى نجم، ابقى موجود في الناس مع الناس اللي هي، يعني مش بعيد ان انا ابقى تريزيجيه، مش بعيد ان انا ابقى زيزو مثلا. ابسط المثال الناس اللي في مصر يعني، مش بعيد عن اي حد. الناس دي كلها كانت زينا في يوم من الايام، كانت مش متشافه وما كانتش موجوده اصلا على الكوكب. في ثانيه تيك بقى تريزيجيه، في ثانيه تيك بقى محمد صلاح، بقى زيزو، بقى كله بدأ كده. فاللي ما عندوش هدف ما يلعبش كوره. طيب كان عندك طموح توصل لفين؟ بصراحه بص، انا لما رحت دجله في 2017، انا قلت بصراحه ان انا خلال سنه سنتين هكون في الدرجه الاولى. يعني انا كان ساعتها في 2017 كان عندي 17 سنه وانا في دجله. فقلت خلاص بقى، يعني انا رايح بيع وشراء والناس مقتنعه بيا جامد وبلعب. وكان ساعتها ابو جريشه هو اللي كان ماسك قطاع عندنا، وميدو كان لسه ساعتها مودي مرموش حوار المانيا ده. وبعد كده بقى أيوة. خلاص مش ميدو مشي، وساعتها جابوا المدرب اللي هو البرازيلي ده. فقلت خلاص، يعني الناس هناك بتحب الناشئين وبتحب تصعد على طول بدري، مش زي الزمالك والاهلي بيستنوا لحد ما مثلا سنك يجيب 20 21 أيوة. يبتدوا يفكروا فيك. فقلت خلاص انا سنتين بالظبط في دجله، وابقى في حته كويسه قوي، وابقى عامل عقد محترم. وكان عندي طموح ان انا بعد ما العب درجه اولى في دجله ان انا اروح حته بعيده بقى، اسافر، اروح اهلي زمالك. فاهم؟ فكنت ساعتها الحمد لله كنت مكسر الدنيا، بس هو قله توفيق. طيب مين اول حد اتفرج عليك وشافك وقال انك انت عندك موهبه؟ بص، اول حد شافني خالي عبد الرحمن بندق، ده اخو امي. بص ده اقرب حد، يعني اقرب حد ليا. الفتره بتاعت وانا صغير دي كنت بقف جون، فكنت غاوي ان انا اقف جون قوي، وكنت جون جامد جدا. وانا عندي مثلا والله كان وانا عندي مثلا 7 سنين وانا طالع بقى، كان بياخدني معاه ماتشات تقيله، ولاني بصد شمال ويمين وبتاع، والناس كانت بتتخانق عليا. فجاه في كوره جات لي، حسيت ان انا عايز اطلع بيها، حسيت ان انا عايز اجري بقى وارقص وبتاع، فطلعت بيها. قمت واخد واحد والتاني، وقمت شايط. لسه فاكر الكوره دي، ولسه فاكر الماتش ده عموما يعني. خالي جه قال لي بقول لك ايه؟ قلت له ايه؟ قال لي لا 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 لا، انت تيجي بقى تلعب وانا اقف جون، كمل. قلت له لا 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 لا. قال لي يا ابني انت لعيب جامد جدا، كمل، انا اللي بقول لك كمل. المهم كملت، لقيت نفسي الكوره عماله تمشي معايا، ولقيت نفسي سريع وبدوس بالكوره فجرأني. قال لي لا انت بعد كده هتلعب، انسى انك تقف ان انت جون تقف تاني. جون تاني. بالظبط. بس اول واحد بقى يكتشف فيا ان انا لازم العب في حته، ده كان اخ ليا كبير في الشارع عندنا في الشارع اللي احنا فاتحين فيه محل، اسمه احمد الدكش. شافني وانا بلعب في الشارع في مره، قال لي حرام عليك. قال لي بص انا مش هوديك ولا اهلي ولا زمالك، بس انا هديك تبدا، ايوه. هوديك تبدا. قلت له طب انت عاوز توديني فين؟ قال لي هوديك مركز شباب الجزيره. فوداني الحمد لله. 8 سنين من عمري راحوا في النادي ده، ناس هناك محترمه، وسيبك ان هو مركز شباب والكلام يعني ده. انت اصلا البدايه بتاعتك كانت هي مركز الشباب الجزيره؟ اه دي براعم، يعني انت بادئ براعم. لعبت براعم ولعبت ناشئين ايوه. ولحد ما وصلت الدرجه الاولى. تمام. فالحمد لله، والحمد لله سيرتي كويسه في النادي والناس كلها بتحبني. و8 سنين ادب واخلاق وطيب وحاضر ونعم، كل سنه كنت بكسر الدنيا. فبس. ايوه. طيب هتقول لي كل الانديه اللي انت لعبت فيها، يعني مليني السي في بتاعك. طب تمام. فانهي انديه وايه اللي كان بيحصل في كل مره، يعني التنقلات بتاعتك من البدايه لحد دلوقتي. طيب بص، انت عايز تعرف انا اتأيدت في انديه ايه، ولا اتأيدت وكنت رايح برضو كان جاي لي الانديه اللي انت لعبت فيها. لعبت فيها رسمي. تمام. والانديه اللي انت يعني اصل انا رحت يعني نزلت مع فرق دوري ممتاز، انديه يعني معروفه،
وكنت خلاص على وشك ان انا خلاص بخلص، بس مش عارف ايه اللي بيحصل كل مره. طيب هنقول الانديه اللي انت لعبت فيها والانديه اللي انت نزلت يعني اللي رحتها تمام. زي فترات معايشه، وهنعرف اسبابها ايه. تمام. ماشي. طب انا مبدئيا زي ما قلت لك بدات في مركز شباب الجزيره، لعبت فيها 8 سنين. وبعد كده رحت 6 اكتوبر لعبت فيها 3 سنين. لا ثواني معلش انا اسف، رحت مركز شباب الجزيره 8 سنين. وبعد مركز شباب الجزيره اتبعت لدجله، رحت لعبت سيزون في وادي دجله في 2017. تمام، ده كده- الموسم 2017. وبعد كده رحت الجونه سنتين. وبعد الجونه قررت ان انا العب درجه اولى، رحت 6 اكتوبر بقى اللي انت شفتني فيها. تمام. فلعبت في 6 اكتوبر 3 سنين. بعد اكتوبر 3 سنين رحت فرقه اسمها هلال طهطا في الصعيد، فلعبت فيها برضو سيزون. وبعد السيزون اتصبت وبتاع ومشاكل كده بحكيها لك. رحت راجع بقى فرقه كانت لسه متاسسه اسمها انتر سيتي كايروسبورج. كايروسبورج. رحت لعبت في كايروسبورج. يعني انت الموسم ده اللي كان اللي فات ده على طول. تمام. لعبت في كايروسبورج وكنت اصلا مصاب ولسه راجع ومش جاهز وكان جسمي مليان وكانت الدنيا بايظه. فقررت ان انا بقى اروح فرقه لسه بتطلع وبتصرف وبتاع ويعني منظومه كويسه، قلت اجرب. تمام. لقيت اللعب صعب قوي في الرابعه بس جربت، يعني لعبت مع كايروسبورج شويه، رحت منتقل لانتر سيتي اللي هي بتاعتهم برضو. ايوه. كانوا عاملين 3 فرق، انتر أيوه. سيتي كايروسبورج في اف سي. تمام، ده كان كل فرقه تقريبا فرقتين قاهره وفرقه فرقتين جيزة. القاهره وفرقه جيزه. فرحت لعبت شويه هنا، بعد كده ما ارتحتش رحت رايح ايه انتر سيتي دي. بعد انتر سيتي لقيت ان الدرجه الرابعه صعبه قوي. تمام. قوي قوي قوي، ولقيت ان انا مش عارف ادي فيها وحاسس ان انا اللعيب قليل قوي فيها، حاسس ان انا مش قادر مش عارف اتاقلم. فدب طخ وكور عاليه وبتاع والدنيا صعبه في الرابعه، فقلت لا. فكان في مدرب حبيبي قوي اسمه عمرو عبدايم، كان ماسك في البنك معروف جدا. ايوه. فكان ماسك فرقه اسمها الري وكان ماسك امبابه. فقال لي انا محتاجك تيجي معايا يا دي يا دي. قلت له لا انا اختار امبابه عشان امبابه بتلعب ثالثه والدوري بتاعي يبقى طويل. أيوه. فاكمل معاك من 1 لحد اخر الموسم وابقى فري اقف على رجلي. قال لي خلاص تعالى. رحت امبابه كسرت الدنيا في امبابه الحمد لله وبفضل الله. يعني انا سبب انا ولاعيبه كتير ان امبابه تقعد في الدرجه. امبابه كان عندها 7 بونت في الدور الاولاني كله الموسم اللي فات. اسال أيوه. الموسم ده كان عندهم 7 بونت وانا جيت لهم من بعد 3 ماتش في الدور الثاني. بعد يعني جيت لهم في ماتش بشتيل ده كان أيوه. اول ماتش ليا. الحمد لله بفضل الله كان موسم نار ليا. ما هدفتش كتير بس كنت راجل قوي مع الناس دي. شفت لك فيديوهات كتير. في بتعمل صناعه اهداف كلها الفرق بيضيعها. ايوه يعني الحمد لله. انا اصلا من نفس الناس تقتنع ان انا بلعب 10 وبلعب هاف ليفت. انا معظم المدربين اللي بتشوفني انت فرود. كملت الموسم ده في الدوري. بعد كده الحمد لله قعدناهم في الدوري. والناس كانت عايزه تقعدني اصلا، كانوا قعدوا معايا كذا قعده عشان اقعد معاهم واشوف انا عايز ايه وبتاع. والناس قالت بقى خلاص الموسم الجاي هنصرف وبتاع، مع ان اقسم بالله كلام يعني يشهد عليه ربنا. انا في النادي ده كنت باخد كام؟ كنت باخد 600 جنيه في الشهر. انا قلت لهم مش عايز فلوس، انا جاي اقف على رجلي. تمام. والموسم الجاي اكون كويس عشان اعرف اروح ارجع بقى لمكاني الطبيعي، ارجع بقى العب في التوب ليفل بقى اللي فوق بقى، فاهم؟ ايوه. فالمهم انا رحت كنت قاصد ان انا اروح امبابه دي عشان اتمرمط. انا عايز اتمرمط، عايز العب الدوري بتاع الثالثه ده. انت عارف دوري الجيزه جامد. ايوه. اورنج بقى وبشتيل وكان ساعتها الاعلاميين معانا وفرق تقيله كانت معانا. أيوه. فالمهم بعد فتره امبابه الحمد لله بعد ما خلصت الموسم جات لي كذا فرقه في الثالثه. جات لي اليوب، فرقه اليوب مع كابتن احمد، وجات لي مع خالد متولي 6 اكتوبر. جات لي 6 اكتوبر تاني وهو عرف ان انا كنت بلعب في 6 اكتوبر قبل كده. ايوه. فكان مصمم ان انا اروح له. وانا جات لي كذا حاجه بس بعيد، بس انا قررت ان انا انزل 6 اكتوبر. فجيت نزلت بقى الموسم الجديد 6 اكتوبر عشان ابدا معاهم. لقيت الفلوس بقى ضعيفه، وانا قررت ان انا همسك فلوس. انا مش من اللعيبه اللي بتحب الفلوس قوي، بس انا قررت ان انا بقى خلاص انا قضيت معاناه، قضيت سنه فيها يعني فيها حاجات وحشه كتير قوي، وقلت خلاص هي سنه وراحت لحالها عشان اعرف اقف على رجلي تقف على رجلك تاني. فجيت بتكلم مع الاداره بتاعت 6 اكتوبر لقيت الفلوس ضعيفه. ما كان يعني انا كنت متوقع ان هم بقى يعني هيصرفوا جامد، فلقيت الفلوس مش قد كده. فقلت لا خلاص اروح اليوب. ربك بقى وانا رايح اليوب
الاقي وكيل بيكلمني بتاع اليوب اصلا خلاص هم عايزيني اخلص وهم عارفين كل حاجه، ولعبت معاهم ماتش ودي وناس مقدمه كويس والدنيا كويسه وناس محترمه. فربنا بقى عشان شايفني ان انا تعبت ودوست على نفسي الموسم اللي فات، وكنت بتمرن بعد ما الموسم خلص، وانا في اليوب جات لي مكالمه تليفون من وكيل قال لي انت هتنزل مع كسكادا. انا كسكادا اتكلمت معاهم، كانت لسه طالعه ممتاز بيه. قال لي هتنزل معاهم بيتمرنوا في مركز شباب الجزيره وهتبدا معاهم وبتاع. قلت له طب دلوقتي في اليوب عايزين نخلص. قال لي عطل نفسك لحد ما نشوف الدنيا فيها ايه. قلت له خلاص تمام. نزلت مع كسكادا، لعبت معاهم كذا تقسيمه، يعني كل تمرينه بتبقى اولها بدني واخرها تقسيمه. طب انت دلوقتي كمدرب انت شفتني تقسيمه واثنين وثلاثه، ما طلبش مني ان انا اخلص، بس في نفس الوقت ما قاليش يمشي. ايوه يعني طب شكرا يا شباب انت معانا التمرينه الجايه، يعني انت معانا. فضلت على كده بتاع غزال اكتر من اسبوع. كلمت الوكيل قلت له ايه، شوف له ايه الدنيا. قال لي احنا بنسبه 90% احنا مع الناس دي خلاص. ففي يوم وليله تك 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 جات لي فرقه اسمها ايه، اللي هي اسمها نجوم سينا، مش نجمه سينا. ايوه نجوم سينا كان ساعتها ماسكها سيد رياض. المهم رحت انا بقى كل ده في حيره، انا مش عارف اعمل ايه في اول الموسم، مش عارف اروح فين. جاي لي كذا حاجه بس انا عايز العب ممتاز به، ممتاز به هتفرق معايا كتير. تمام. وانا في كسكادا قمت مفلفص كده، قمت رايح فين؟ رحت على نجمة سينا. نجمة سينا. اول ما شافني في التقسيمه خد تعالى امضي، مع ان هاخد فلوس ضعيفه قوي، بس قلت اسمي في الممتاز بيه احسن ما العب ثالثه، او احسن ما اروح فرقه انا مش عارف خط سيري ايه فيها وفي الاخر امشي. ايوه فقلت خلاص امضي. مضيت والحمد لله اتفقت معاهم والدنيا تمام. اكتشفت ان الناس برضو ايه كلام بس. في فقمت قلت له انا عايز العقد اللي انا مضيته وانا خلاص تمام كده وبتاع. لعبت معاهم ماتش كهربا اسماعيليه في استاد 30 يوليو. بعد الماتش حصل بيني وبينهم خلاف وخلاص ومشيت، وخدت ورقي وبتاع بعدها بفتره وخلاص مشيت من نجوم سينا. كده رجعت لنقطه ايه، رجعت لنقطه الصفر. أيوة. انا لسه بتمرن مع كسكادا. نزلت بوست عن طريق اعلامي اسمه الشيمي، اكيد طبعا عارف الشيمي. أيوة. نزل لي بوست حامد النجار لعيب كذا كذا، لعب دجله ومقصه ومش عارف ايه وايه فري. فكلمه فري دي بقى ناس كتير دخلت شافت اللينك بتاع السي في بتاعي فكلموني. فوكله كتير كلمتني، انا لسه مش على ذمه نادي خالص في اول الموسم. راح جاي بقى تليفونات بني سويف اللي انا فيها حاليا دلوقتي ممتاز بيه. فبيتمرنوا في ملعب طلعت حرب. فالوكيل اسمه شريف، وكيل محترم برضه، فخدني قال لي احنا هنروح نخلص مش هننزل ملعب وبتاع. فكان ساعتها كابتن وليد جابر بقى اللي كان ماسكنا في اول الموسم اصر ان انا انزل اتمرن وبتاع. نزلت الحمد لله والراجل اطمن من مستواي ان انا كويس. راح واخدني معاه ماتش رع، كنت بلاعب رع. كان ساعتها محمد الشيخ بتاع دجله، اخويا الكبير محمد الشيخ يعني بالمناسبه ربنا يوفقه رب. فكان قاعد بيتفرج على الماتش ده والدنيا كلها شادت بيا، وخلصت في ماتش رع. يعني كنت رايح اخلص اصلا مع تليفونات بني سويف من غير ما انزل التمرين. أيوة. بس الكابتن اصر بقى ان انا ايه يشوفك في الماتش عشان المستثمر يشوف بقى ويطمن اللعيبه اللي جابها دي كويسه ولا لا وكده. ايوه. عملت ماتش محترم. بعد كده الناس مضتني في الملعب بتاع رائع، مضيت وخلصت كل حاجه بس. وحاليا انا دلوقتي في تليفونات بني سويف. طيب دي بالنسبه للمسيره اللي انت لعبت معاهم. المقصه دي ايه في الموضوع ده كله؟ ما شفتكش ذكرتها خالص، مع ان انا شفت لك صور فيها وصوره وانت مع باسم مرسي تقريبا. دي بقى كان قصتها ايه في حياتك؟ بص يا غزاله، انا المقصه دي كانت بعد ما انا سبت اخر سنه اللي هي في 2019. يا في كام كانت يعني كانت اخر سنه تقريبا، لا كانت السنه الثانيه وانا في 6 اكتوبر. كنت خلاص داخل على السنه الثانيه. فانا قمت من تحت لتحت وفي وكيل اسمه احمد منير. ده اصلا كوافير كبير قوي بتاع اونو سبورت، بس هو ليه معارف ان هو يقدر ينزلك هنا وهنا وهنا. ايوه. فهو من امبابه وهو حد عارفني وكويس جدا. فقال لي انا جايب لك المقصه، هتنزل مع كابتن محمد عبد الجليل، هو بيحب النوعيه بتاعتك دي وبتاع. بس انا كنت رايح لهم في اخر السيزون، يعني ماليش قيد. ايوه فاهم، انا رايح في اخر السيزون. رحت اتمرنت معاهم شهرين وكنت ماشي كويس قوي مع كابتن محمد عبد الجليل، وبنسبه 95% انا موجود مع الراجل ده. لو تفتكر السنه اللي هي كان فيها هشام محمد وباسم مرسي وبيكلي. أيوه. ومودي واللعيبه دي كلها كانت خلاص يعني على وشك ان هم هيمشوا، لان النادي كان
فلوس واقعه والدنيا كانت بايظه، ومحمد عبد الجليل كان بيخسر كل الماتشات، فالدنيا كانت بايظه على الاخر. بس انا خلاص انا مع الناس دي، الموسم الجديد انا خلاص معاهم تمام، فبجهز وكده عشان الموسم الجديد خلاص معاهم. ايه اللي يحصل بقى؟ يجي الموسم الجديد بيبيع بقى على الجروب اللعيبه اللي موجوده ومش عارف ايه. اكتشفت ان هم اتغير مواعيد التدريب بتاعتهم اللي كانت بتبقى في 30 يوليو 30 يوليو أيوة. اتغير بقى في الفيوم. محمد عبد الجليل مشوه، كابتن محمد عبد الجليل مشوه وجابوا بداله تامر مصطفى. فاكر أيوة. كابتن تامر مصطفى؟ اه كان ماسك هو بقى مين؟ تامر مصطفى كان ماسك كوكاكولا وبقت فيوتشر. راحوا هم بقى ممسكينه فين؟ ممسكينه المقصه. راح جاب الناس كلها بتاعته معظمها بتاع كوكاكولا عشان اتحولت فيوتشر. ايوه جاب بقى اللعيبه الفري لان النادي المقصه كان واقع ماديا، كان محتاج لعيبه يعني اللي هي تاخد ربع جنيه، فاهم؟ مش بقى جنيه و10 جنيه، لا اللعيبه اللي تاخد ربع جنيه موجوده معانا. فهو كان جايب اللعيبه كلها اللي هي خلاص اصلا اللي هي يعتبر اللي هي مشيت من كوكاكولا. اللي خلاص الرجاله بتاعته، فجابهم فكملوا معايا. لقيت الناس ما كلمونيش، محدش كلمني، وانا كان جايلي كذا حاجه تالتة وتانية وكده، بس انا قلت خلاص انا في المقصه وصفحه بقى خلاص هتغير مصير حياتي حتى لو مش هاخد فلوس. يعني ما كنتش باصص ان انا يتعمل لي عقد بمليون ولا نص مليون، انا كنت باصص ان انا اسمي يتقال في الدوري الممتاز، لان أيوة. اسمك لما يتقال شكرا، فاهم؟ هي كده خلصت بالنسبه لك، انت كده هتبقى وكيل نفسك بعد ربنا طبعا. فبس لقيتهم ما كلمونيش، فضلت معشم نفسي ان هم هيكلموني، محدش كلمني. فلقيت نفسي مفيش اي حاجه. رحت راجع فين؟ رحت راجع على اكتوبر تاني. اكتوبر تاني. فبس بس كابتن محمد عبد الجليل كان مديني وعد ان انا خلاص انا موجود بنسبه كبيره وكان ساعتها معايا علي خليل بتاع تيم. ايوه علي خليل كان معايا، ومعايا يوسف الهاف رايت بتاع السكه دلوقتي، وكان معايا ميسي بتاع دمياط. فالناس دي برضو معروفه جدا ان انا بكلمك فيها، انت عارف علي خليل أيوة. بتاع تيم. حسيت امتى ان الكوره مش منصفه معاك، مش مديك حقها؟ بص، أسوأ حاجة لعيب الكورة يسمعها ويحس نفسه إن هو اللي عمله ده كله بلح، لما يلاقي واحد ما بيفهمش كورة ولعيبة الكورة كلها هتفهم أنا بتكلم في إيه. والحركة دي بتحصل مع كتير قوي من اللعيبة. تبقى لعيب مكسر الدنيا وتبقى أنت لعيب جامد قوي وبتكلم الكورة، يا سيدي ما بتكلمش الكورة، أنت لعيب كويس وبتروح أماكن كويسة وكله بيشيد بيك، بس الناس اللي بتفهم كورة بس هي اللي بتشيد بيك. تيجي مثلا واحد ملهوش لازمه في حياتك فيقول لك انت بقى عندك كام سنه دلوقتي يا ابني؟ هو انت عندك كام سنه دلوقتي؟ انت اللي اصغر منك بيلعب دوري ممتاز، بيلعب اهلي وزمالك وماسكين ملايين، روح شوف لك شغلانه يا عم بقى وبطل كوره وخلاص انت كبرت. هم ما يعرفوش اصلا انت مريت بايه او انت ضحيت بايه عشان توصل اصلا في الحته اللي انت فيها، فاهم؟ أيوة. فانت مجرد ان انت رسمت وخططت حياتك كلها على الكوره وده بقى شغلك وحياتك، ويجي واحد ملهوش لازمه يجي يقول لك يا عم بطل كوره، يا عم ايه اللي انت بتعمله ده؟ يا عم كوره ايه وزفت ايه؟ انت ما بتفهمش كوره، بتكلمني ليه فيها وبتحطمني وتضايقني انت بتقول لي كده ليه؟ لان الكلمه دي اتقالت لي كتير قوي. يعني انت لو تاخد بالك البوست بتاع احمد جميل لما نزل لي أيوة. بوست وانا شغال في الورشه بتاعت ابويا وصوره وانا في وادي دجله، انا لما باجي اشتغل مع ابويا في الورشه بلاقي ناس كتير بتيجي تعدي يا ابني انت شغال ليه يا ابني؟ يا ابني انت هو انت بطلت كوره؟ يا ابني هو انت مش عارف ايه؟ يا ابني انت بقى عندك كام سنه دلوقتي؟ يا ابني انت امتى هنشوفك؟ يا جدعان ده نصيب وده أيوة. رزق بتاع ربنا، انا مش بايدي. انا مش بايدي ان انا اروح فين واروح امتى وازاي، دي مش بتاعتي. ربنا في ثانيه تيك تلاقي نفسك في حته تانية، لكن دي مش بتاعتي ولا بتاعتك. واكيد انا مادام دخلت المجال. طيب انت قدرت ازاي اصلا توفق ما بين شغلك في الورشه وما بين انك انت بتروح تمرينك في مواعيدك، بتروح الماتشات بتاعتك؟ الفتره اللي انت كنت حتى في الممتاز بيه دي اكيد اتضغطت فيها جامد، قدرت ازاي توفق ما بين دي وما بين دي؟ والله يا غزال انا تمريني كلها كانت الصبح، فكنت بنزل ابويا بقى وبيستحملني، فاهم؟ ابويا كان يعني ابويا اصلا هو السبورت بتاعي من وانا صغير، هو اللي دايما بيقول لي روح واسعى وما تزهقش وما تملش، ما تخليش حد يهمدك. فابويا كان واقف جنبي في الحته دي بصراحه،
وابويا تعب معايا كتير، يعني كان بيقول لي خلص تمرينك يا عم وتعالى دي ورشتك، اقف فيها زي ما تقف و... واللي انت عاوزه خده وانا عيني ليك وبتاع. فكنت بخلص تمرين وبروح اغير واروح الورشه. حتى الناس كانت بتفتكر ان انا ليا توأم، ايوه بيشوفوني بلبس خروج ولبس نادي، وفجأة تيك يلاقوني لابس لبس ورشة بقى، لبس مقطع ومليان نشارة وبتاع. فيقول لي يا ابني وانت ايه اللي مرمطك كده؟ اقول لهم شغل. يقول لي يا ابني وانت مش بتاخد فلوس في النادي حلوة وبتاع وبتلعب ممتاز بيه؟ يا جدعان انتوا فاهمين غلط، انتوا فاهمين غلط. الفلوس اللي احنا بنجيبها دي والله العظيم 3 ما بتكمل معانا شهر، لازم شغلانة جنبها، اصل احنا بناخد ألوفات، احنا مش بناخد ملايين، فاهم؟ فكنت لازم انزل الشغل مع ابويا، ومنها عشان هو بصراحه محتاجني، ومنها ان انا برضو بجيب مصاريف وبتاع. انت فاهم لما انت بتبقى في الدوري مش ماشي كويس، فبيبقى عليك خصومات بقى ايوه. والمرتبات بتقل والدنيا بتقل. فبس فكنت بنزل بقى اشتغل في الورشه، ما كانش قدامي اي حل تاني. طيب اتظلمت في فرصه كانت ممكن تغير حياتك؟ اه كنت في الاتحاد السكندري، آه وكنت في الجيش. انا ما حكيتلكش على الجيش بس انا حكيت لك على المقصه عشان ده كان موقف قريب يعني. ايوه. كنت انا في اللهم صل على النبي، كنت في الجيش. وكان ساعتها انا مواليد 2000، فكان ساعتها ما ال 99 بس اللي كانت موجوده في الجيش كانت بتلعب جمهوريه، ال 2000 ما لهاش جمهوريه. فانا أيوة. كنت انا رايح، اللي كان موديني درجه اولى على طول. كان ساعتها لسه شحاته موجود في الجيش، شحاته طبعا اخويا. ف... فنزلت مع طارق يحيى، تمام. تمام. فلما نزلت مع طارق يحيى اول تمرينه، قال لك لا احنا طالعين معسكر كمان كام يوم، والولد ده لازم يبقى معانا، انا هاخده معايا المعسكر. فخدني المعسكر. وانا في المعسكر كنا في فندق توليب في اسماعيليه. وانا في المعسكر فطالع يعني تاني يوم تمرين، كنا بنتمرن 3 مرات في اليوم. وانا تاني يوم في التمرين طالع جامب كده على الكونز، راح ظهري طق اتلوح. فشكرا، لقيت نفسي مش قادر اجري ولا قادر احرك ظهري ولا اي حاجه. أنا لسه بقول بسم الله الرحمن الرحيم، راحت الدنيا ايه باظت معايا. خالص. بدأ بقى يعملوا لي بقى هناك في المعسكر جلسات باللمبه الحمراء وبتاع لقيت ظهري مش نافع. فكده طارق يحيى عمل ايه؟ قال لا هيستبعدني، ودي كانت فرصه قريبه مني، كانت فرصه كبيره بقى، فاهم؟ فكان معايا عمرو جمال ساعتها وشحاته، وكان معايا منسي، وكان معايا الناس دي كلها كانت موجوده. فبعد كده بعد ما خلصت حوار ظهري ده، لقيت بقى ايه ان انا مش هطلع فوق غير لما اكسر الدنيا بقى تحت. ايوه. انا لسه بقى قاعد وبعمل جلسات. فبعد كام شهر رجعت نزلوني مع 99 مع كابتن زيزو اللي كان ماسك سموحه. اه. فالمهم كابتن زيزو بصراحه استقبلني كويس قوي في ال 99 تحت، ونزلت مع الناس وبتاع. فلقيت بقى وانا معاهم في الفتره دي خلاص انا هتأيد الفتره دي، خلاص هبقى موجود رسمي خلال ايام. يجيبوا مين بقى؟ يجيبوا عمار حمدي. كان ساعتها في مكان واحد في القايمه، بس القايمه بتاعت ال 2000 مقفوله. ايوه. ففي واحد بس، مكان واحد في ال 99. انا كنت هاخد المكان ده على السيستم في القيد. ايوه. راح مين بقى جايبين صفقه عشان كانوا محتاجين صفقه ضروري. جابوها تحت السن. كان ساعتها عمار، وانت عارف ان عمار 99، فعمار جه خد مكاني فين؟ في المكان بتاعك وفي القيد. شكرا. انا بقى ايوه. ده كان موقف بالنسبه لي. انا عمار حضرت له موقفين معايا. عمار اقسم بالله انا اول مره احكي الموقف ده، اول مره في حياتي اجيب سيره المواقف دي. عمار برضو جه ساعه لقيته في الاتحاد السكندري برضو معايا ساعه ما رحت الاتحاد، ما كان في الاتحاد. ايوه. كان معايا فوزي الحناوي، وكان معايا مانجا، وكان ساعتها حلمي طولان ووليد صلاح الدين اللي كانوا ماسكين، فاهم؟ فلا مواقف يعني مريت بمواقف كتير قوي وحشه. يعني اي لعيب كوره مكاني، في لعيبه كوره كتير قوي مرت بمواقف اصعب، بس المواقف اللي انا شايفها دي من وجهه نظري، كل واحد شايف مواقفه اصعب مواقف في الدنيا. لان المواقف دي كانت بتيجي بقى على ايه؟ بتيجي على نفسيتي. بحس ان انا طب انا قليل، طب هو انا في حاجه غلط، طب انا معمول لي عمل، طب انا بقى دماغي مشتته، انا في حاجه غريبه انا مش فاهمها، فاهم؟ طيب في مدرب وعدك وما وقفش جنبك؟ اه
هو موقف وحش قوي غزال. كنت الموسم اللي انا قبل ما اروح فيه امبابه، اللي هو الموسم اللي قبل اللي فات. بس انا هقول لك الموقف ايه بالظبط، بس بدون ذكر اسامي مدرب، يعني مش هجيب لك اسمه ولا كده. ماشي. بس الناس اللي متابعاني وعارفاني هم عارفين هو مين، فاهم. انا كنت في وكيل كلمني قال لي انا جايب لك فرقه اسمها شربين، قريبه من المنصوره، فرقه صعود وبتاع والدنيا هناك تمام وسكن والدنيا رايقه قلت له خلاص توكلنا على الله. فرحت شربين. اتمرنت مع مدرب كبير قوي اسمه كابتن محمد كمونه، كان بيلعب في الزمالك، معروف جدا، نار على العلم. فرحت الراجل ده كان مقتنع بيا جدا، قال لهم ده وال10 فوقيه. انا خلاص كده استكفيت بده، الراجل ده تمام معايا قوي. اتفقوا معايا على الفلوس وقالوا لي خلال اسبوع هتنزل لك في حاجه اسمها مقدم عقد. تمام. المقدم ده بقى غزال فضل بقى ايه، اسبوع يقول لي الاسبوع اللي بعده، وانا طبعا باجي بقى من الجيزه للمنصوره، مشوار كل يوم مصاريف عليا ومشوار. طب يا جماعه، طب الاسبوع اللي بعده، الاسبوع اللي بعده، فضلت معاهم كتير وخلاص الكيت فاضل عليه يعني بتاع 10 ايام. طب خلاص يا جماعه انا بقالي معاكم بتاع شهر وما خدتش فلوس، انا هضطر مش هاجي تاني غير لما ينزل لي فلوس. كابتن محمد كمونه بيتصل بيا قال لي خلاص انا اللي بقول لك ما تجيش غير لما تاخد ايه، لما تاخد فلوسك. قلت له خلاص تمام يا كابتن، بس القيد فاضل عليه ايام، انا عايز اعرف خط سيري ايه عشان انا لو مش تمام معاك واشوف حاجه تانية. قال لي لا انت معايا وفلوس جايه ومش فلوس جايه، قلت له خلاص تمام. قعدت يومين بالظبط في الجيزه، لقيت صاحبي بيكلمني اسمه بيشا، قال لي اسمه بوشا اسمه بيشا او بوشا، كان بيلعب في الاعلاميين قبل كده، كان كابتن فرقه بتاعت ال97. فالدنيا برضو لطشت معاه وبتاع، وقال لك ايه انا هرجع بقى الاعلاميين تاني، الناس عارفاني، هنزل معاهم فتره اعداد واتشاف وبتاع. راح مكلمني قال لي بقول لك ايه، قلت له ايه، قال انا عايزك تيجي معايا الاعلاميين. قلت له بس انا ايه مخلص في فرقه اسمها شربين. قال لي لا انا عايزك في الاعلاميين يا ابني، محتاجين فراوده ومش عارف ايه. قلت له خلاص توكلنا على الله. قلت لو جت في الاعلاميين يبقى احسن لي من ان انا اسافر المنصوره واتغرب عن اهلي وبتاع. اعمل ايه يا غزال بقى؟ رحت اول ما شافني في ماتش ودي راح مشى الناس وخد الناس اللي عاوزها اللي انا منها وتمام ومش عارف ايه، وخلص مع ناس وخلص معايا وانت معايا ومش معايا. لعبت معاه ماتش، كان بيلعب فرقه من اسيوط كانت عنده في الاعلاميين، لعبت الماتش ده، ولعبت ماتش توت عنخ امون قبل ما تبقى مسار، لعبناهم في المنتجع، ولعبت ماتش المطريه في المطريه. يعني انا لعب معاك كام ماتش؟ 3. انا يعني انت لو مش عاوزني كمدرب وشفتني في ال3 ماتشات المفروض تحكم عليا اصلا من اول ماتش، هنفعك يا مش هنفعك، تسيبني اقعد معاك 3. يعني ال3 دول كان في خلال 7 ايام او 8 ايام، ال3 ماتشات ورا بعض، بس كان في ما بينهم تمرينه بتاع مش عارف ايه، قعدت معاه بتاع 8 ايام. انت ضيعت بقى من وقتي 8 ايام والكيت فاضل عليه بتاع 3 ايام ويقفل، وقلت لي سافر. انا في شربين بقى مسلم أيوة. ورقي، قال لي سافر روح هات ورقك وتعالى انت معايا خلاص. قلت له يا كابتن، قال لي ولا انت معايا خلاص. اعتمدت، سافرت، قلت بسم الله الرحمن الرحيم وتوكلت عليك يا رب وبتاع، وخدت بعضي ورحت ايه، خدت الورق بتاعي من شربين بمعاناه، لان الناس هناك كانت محتاجاني قوي، والراجل ده كان حاسس ان انا هفرق معاه في الفرقه. فخدت منه الورق، قلت له مفيش فلوس خلاص، انا كاني مش موجود، انا هتغرب على الفاضي وانا لسه ما اعرفش خط سيري ايه معاكم في الفلوس، فلا انا هلعب جنب البيت. خدت فلوسي خدت الورق، رحت رايح مسلمه فين بقى تاني يوم في التمرين في الاعلاميين. سلمت الورق، وحتى الناس كلها اللي متابعاني انا حكي القصه دي خلي بالك قبل كده. خدت الورق رحت وسلمته للاداري بتاع الاعلاميين، يعملوا ايه معايا بقى؟ خد بقى الكارثه. يعني انت مدير فني مأكد عليا ان انا اروح اجيب ورقي من فرقه في بلد تانية واسافر واجيب ورقي واجي اسلمه لك، وما نزلتش التمرين عشان انا جاي من سفر. ايوه. اديت لك الورق، انت بقى تعمل معايا ايه؟ كان اخر 3 ايام في القيد، سلمت الورق بتاعي، المفروض هتأيد بكره بعد بكره، المهم خلاص ان انا المهم ان انت خلاص هتسلم ورقه. اديته للاداري، لقيت تاني يوم في التمرين لقيته منزلني مع ناس اختبارات، ناس جات تتشاف. طب ما هو شافك في 3 ماتشات. لا ده بقى استبعدني بقى من الفرقه لقيتها بتتمرن في حته في نص الملعب، وانا منزلني مع الناس الجديده اللي بتتشاف، اللي جايه قبل الكيد بتاع قبل الكيد بايه في 3 ايام بتشاف. انا اول ما شفت الموقف همت، عارف جات لي ايه؟ قلبي وجعني، فاهم اللي هو ايه ده؟
هو منزلني مع الناس الجديده ليه؟ ده انا بقالي 8 ايام مع الفرقه وجايب ورقي والدنيا خلصانه. لقيته بقول له يا كابتن انزل مع الناس دي، قال لي ايوه ما تنزل مع الناس دي، هو في ايه؟ على ما تنزل. قلت له ماشي يا كابتن مصر حاضر. فالمهم نزلت، أنا كنت لاعب ماتش المطريه، ايوه عملت فيها سمانه رجلي ايه بقى؟ شده. انا بقى مش مرتاح ومش قادر اجري، انا شفت المنظر همت. قلت للدكتور يا دكتور انا السمانه شده وبتاع. راح الدكتور جه قال لي انت السمانه مش شده، انت همدان من الموقف صح؟ قلت له اه، وانا قلبي حاسس ان هيحصل حاجه بعد ايه؟ بعد التمرين. بعد التمرين ما خلص راح موقف الرجاله على جنب، قال لهم شكرا يا رجاله انا مش محتاج حد وربنا يكرمكم في مكان تاني ومش عارف ايه. ولقيته موقفني مع الناس دي. قلت له يا كابتن هو انت بتقول لي شكرا مع الناس دي؟ قال لي اه يا نجار بقول لك شكرا مع الناس دي، هو في ايه؟ وبيكلمني بقى باسلوب وحش كده. قلت له يا كابتن انت بتهزر؟ انا جات لي حاله ذهول يا غزال والله. قلت له يا كابتن انت بتهزر؟ ببتسم في وشه بقول له يا كابتن انت بتهزر؟ ده انا لسه مسلم الورق امبارح، ايوه. انت بتهزر معايا؟ قال لي والله العظيم ما بهزر، انت مجنون؟ انا هزر معاك ليه وانا اعرفك؟ قلت له انت تعرفني وبتحلف بالله ان انا بتقول لي شكرا بعد ما سلمت ورقي وبعت الفرقه عشان ابقى معاك في هنا تقول لي شكرا؟ ودلوقتي هروح فين؟ قال لي ما اعرفش بقى، روح زي ما تروح. قلت له يا بالسهل. قمت شاتم بقى بصراحه، شتمت دخلت معاه في خناقه، حسب الله ونعم الوكيل فيك وي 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 وي. وحسيت ان الدنيا اتقفلت في وشي. قلت له انا هنزل بوست وانا هعمل معاك 1 2 3 وانا هفضحك. فاهم؟ البوست بقى ايه؟ اتشهر. تمام. البوست لما اتشهر الناس كتير اتعاطفت معايا، خلاص الكيد انا نايم على المخده كده وبفكر انا خلاص فاضل على الكيد يومين، انا هروح فين؟ خلاص كده شكلها راحت عليا بقى ايه لحد شهر 1. فاهم؟ لقيت لك بقى ناس بصراحه، كان في اعلامي نزل لي بوست ان انا فري وبتاع وفسخت مع ناس، كنت مع ناس وفسخت معاهم وفري، وحط السي في بتاعي تحت في الكومنتات. فرقه اشمون كلموني، وفرقه سوهاج وفرقه اسمها طهطه وبشتيل عندنا كلموني، وفي كذا فرقه كلمتني، في التالتة كتير قوي. قررت ان انا ابعد، نفسيتي تعبانه وقلت هغير جو، قررت ان انا ابعد بقى، عايز ابعد في اي حته بعيد عن الجيزه والقاهره والكلام ده. رحت فين بقى؟ مع كابتن عبده محمود نجم سوهاج طبعا، ده حد محترم قوي. قلت له يا كابتن معيش فلوس اسافر. اول مره يكلمني كابتن عبده محمود لقيته بيحول لي فلوس، قال لي خد يا حبيبي وتعالى الفلوس دي سافر بيها وتعالى لي، ولما تجيلي هديك فلوس تروح بيها، وانا مش جايبك اختبارات اشوفك، انا سالت عنك والدنيا تمام، انا جاي اتعاقد معاك ونشوفك ونتعرف عليك. قلت له خلاص تمام. سافرت طهطا، مضيت والناس نزلت معاهم التمرين انبهروا بيا الحمد لله الدنيا تمام. رحت القاهره الم شنطه هدومي، ده الموقف بقى اللي بص اللي عجزني. بلم شنطه هدومي وعندي حجز مع اصحابي قبل ما اسافر بساعات، قلت اسخن بقى وبتاع والعب كده ايه شويه قبل ما اسافر وبتاع. ايه اللي يحصل؟ رجلي طق تتلوي، فاضل على الدوري 15 يوم وانا المقدم بتاعي هيطلع في خلال اسبوع، يعني وانا هناك في السكن وبتاع خلال اسبوع المقدم هيبقى في جيبي. وانا ساعتها غزال كنت خاطب، وانت عارف بقى لعيب الكوره لما بيلعب كوره ما بقاش عنده اي حاجه تانية غير الكوره، فاعتمدت ان المقدم اللي هجيبه من النادي ده هجيب بيه شبكتي وبتاع. فاهم؟ المهم راحت طق، راحت رجلي اتلوت. رحت مستشفى، صحابي ودوني المستشفى قال لي لا ده مزق اوحش من الكسر، فهتطول معاك والدنيا هتبقى صعبه. لقيت المدير الفني بيرن عليا يا كابتن عبده انت فين يا نجم؟ قلت له يا كابتن والله انا لسه ما سافرتش وانا رجلي اتجبست. قعد يحاسبن عليا يا غزال وحسب الله نعم الوكيل فيك، انا قلت لك تلعب، انا قلت لك مش عارف ايه، انت بتألف ليه من دماغك؟ وده الدوري فاضل عليه 15 يوم وانا جايبك صفقه لينا ومش عارف ايه، انت جاي في وشي رئيس النادي هيهزقني وهيعمل وهيسوي. وبص سمعت كلام قلت له يا كابتن انا اسف والله، اول ما افك الجبس هاجي، انا بالنسبه لي الموضوع سهل افك الجبس واروح والكلام ده. فكيت الجبس قبل اوانه وقال لي تعالى انا هعالجك. رحت قعدوا يعالجوني وادوني كورتيزون وبتاع، لقيت جسمي عمال يملى وانا هناك في السكن، جسمي عمال يتقل ومش قادر ادوس على رجلي وعمال يعملوا لي جلسات وبتاع، الموضوع مش نافع معايا. فضلت شهور. جيت بقى عند ماتش فرقه اسمها الساحه،
فرقه الساحه بتلعبنا عندنا في ملعب طهطا، الجمهور عمال يطلبني بعدين نجار، وانا كنت مصاب مش قادر العب، انا واخد حقن عشان اسند نفسي بالعافيه. قلت انزل العب واتعافى على نفسي عشان اخد فلوس اجيب بقى شبكتي، انا عندي شبكه، ايوه انا موعد حمايه ان انا خلاص شبكتي في كذا وفلوس هتجيلي اجيب بيها الشبكه والدنيا تمام. اتعافيت على نفسي عشان اجيب فلوس الشبكه، كنت بحاول ازاي اجيب الفلوس. المهم الجمهور عمال يطلبني وعمالين يسقفوا بالطبله وبتاع، راح الكابتن سخن نجار، قمت ايه يا كابتن ومسخن. استغربت وانا قاعد بقى، كان في مسامير كده في الدكه كده، والله العظيم ما بهزر يا غزال، وكل دي بص الصور كلها معايا وكل حاجه انا بحكيها لك معايا، في مسامير طالعه كده. اول ماتش وراجع من اصابه رجلي مزمنه والدنيا بايظه، قايم بسخن وانا قايم كده، كنت قاعد فوق الدكه على المسند اللي فوق، ايوه وانا قايم راحت دماغي الدين، راحت راشقه فين؟ في المسامير. في المسامير. يا نهار ازرق، رجعت في المسمار. المسمار بقول لك ايه، مسمار مصدي ومسمار كبير قوي، فتح لي راسي ايه 3 غرز، نافوره دم در. الكابتن بص كده لقاني بقى عيني بتزغلل، ولقاني عمال اعمل كده بموت ودم طالع والدنيا غرقانه، راح وقف كده على الخط قال لي لا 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 اقسم بالله كده كتير. انت جاي لك معمول لك عمل قال لي جاهز. حرام عليك يا ابني، يا ابني خلي امك تذبح لك حاجه يا وابوك، يا ابني انت معمول لك عمل ولا في ايه يا ابني، يعني لسه بنقول بسم الله. انا بقى مش ما بتكلمش ولا عارف ارد عليه ولا عارف اقول ايه، انا عيني عماله تعمل كده وحاسس ان انا في عالم تاني، فاهم؟ عربيه الاسعاف جت تيك بوم، رحت المستشفى خياطه، قطعوا لي شعري بالمشرط وخيطوني ورحت على السكن. بموت يومين سخونيه، بموت بقى في الاوضه، ما بطلعش ولا بمشي ولا قادر اعمل اي حاجه. سبتهم في ميعاد التمرين عادي، خدت شنطتي لميتها، رحت رايح لهم في الملعب قلت لهم اتعشت معايا وانا يا كابتن اسف ان انا كنت مش افاده ليكوا، انا كنت عبء عليكوا، انا اسف حقك عليا، انا مش عاوز جنيه ولا عاوز اي حاجه غير ان انتوا بس تسامحوني، ان انا والله اللي حصل كل ده مش بايدي مش بارادتي، انا مش هلعب كوره الموسم ده خلاص خلصت معايا. بص اللفه ازاي، خدت بعضي يا ابني خليك ويا ابني هنعالجك ويا ابني، قلت لهم انا مش عاوز اتعالج، انا خلاص انا قرفت. خدت بعضي سافرت فين؟ القاهره. قلت بقى الموسم الجديد هشوف الدنيا فيها ايه. نزلت بقى مع الفرقه اللي قلت لك عليها انتر كايروسبورج. ومنها بقى رحت امبابه يعني بص الشقلبه اللي حصلت لي دي كلها من مين؟ من البدايه، من حوار الاعلاميين، من بدايه الاعلاميين. فالدنيا باظت معايا قوي بقى وكنتش عارف اعمل ايه. وعارف على فكره انا عايز اقول كلمه برضو لاي حد بيتفرج على الفيديو ده، والله العظيم 3 والله ما حد هينفعك ولا حد هيسندك غير نفسك. عن تجربه لما كنت مكسر الدنيا وكنت ماشي كويس وكنت بلعب في انديه كويسه، كان ناس كتير قوي بتكلمني يا غزال، ناس كتير قوي بتخش تبعت لي وتكلمني وانت فين يا نجم وتعالى نقعد يا نجم وتعالى نروح ونيجي وتعالى ويلا. عارف لما وقعت واسمي بقى بيجي بقى في الانديه بتاعت الرابعه والثالثه ومش عارف ايه، مفيش حد بيكلمني. الوكلاء اللي كانت بتكلمني وبعت لي السي في وجايب لك حته فين ومش عارف فين وايه، محدش بقى بيكلمني. بس لما ربنا كرم وقفت على رجلي ورحت تليفونات بني سويف السنه دي الحمد لله، وشاركت بنسبه 75%، انا لاعب كل الماتشات الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا في ناس كتير قوي بتكلمني دلوقتي مستنيه ان انا ابقى فري، فاهم؟ مستنيه ان انا ابقى فري، ان انا في يعني الحمد لله السي في بتاعي كويس وناس كتير جايبه لي حتت كويسه. فانا قصدي ان انا اقول لك اسند نفسك وخليك سبورت لنفسك وفكك من اي حد. انت لما بتنجح هم بيجروا وراك، مش هتنجح انسى، اقسم بالله انسى، ولا كاني اعرفك ولا شفتك. اوضه اللبس، هنركز على تليفونات بني سويف بقى. اوضه اللبس معاهم، مين اكتر لاعب بيفصلكم ضحك في اوضه اللبس قبل الماتشات؟ اكتر لاعب بيفصلنا ضحك، اكتر لاعب هو مش مصري، لعيب اسمه اليو ده، اقسم بالله انا اول مره غزال اشوف افريقي بالطيبه والناس كلها بتحبه كده يعني. هو من قاعد في المرج، عايز اقول لك مشكله يعني بجد، الناس اللي تعرف اليو ده اقسم بالله حته لعيب كوره جامد قوي ودمه خفيف قوي.
وعنده حته ان هو يهزر معاك دي ويبتسم في وشك. يعني بجد انت يعني انت تحس ان انت بتبص لوشه كده، ده تحس انت عايز تكلمه، عايز ترغي معاه، مع انك ممكن ما تبقاش فاهم هو بيقول ايه، بس تحس انت عايز تنكشه من كتر ما هو بيترقص ويضحك ويهزر ويجي ينكش في ده وينكش في ده. فهو اليو بصراحه عندنا في النادي دمه خفيف قوي، في كذا واحد بس هو اليو يعني. طيب ايه اغرب حاجه او عاده بتعملوها قبل كل ماتش قبل ما تنزلوا الملعب؟ تحفيز، يعني بنحفز بعض. رجاله النهارده الماتش مهم جدا. لو كسبنا ان شاء الله دي قاعده، لو كسبنا ان شاء الله ربنا كرمنا بالمكافأة نطلع بيها ايه حاجة لله. دي كانت أيوة. عادة بنعملها كل ماتش بصراحة. حتى لو الفلوس بتاعت النادي نازلة قلت كتير، نزل خصومات ايا كان هي ايه، كنا كل ماتش بنكسبه بنطلع حاجة لله. تمام. مين المدرب اللي محاضرته الفنيه كانت بتنيمكم من الملل؟ محاضرته، ومين اللي بياكل بعقلكم حلاوه؟ بص هو في واحد بصراحة انا يعني هو اللي انا كنت موجود معاه في اول الموسم، كابتن وليد جابر. كابتن وليد جابر اقسم بالله من الشخصيات اللي هي يعني بص هو بيموتك من الضحك، يموتك في المحاضره وانت ما تضحك، يعني هو ما يضحكش، سوري معلش، هو كابتن وليد جابر يموتك من الضحك وما يضحكش. محاضرته بجد متعه، تحب ان انت تقعد كده تتمزج في المحاضره، فاهم؟ فهو كابتن وليد جابر بصراحه في حته المحاضره دي. وفي كذا حد بس هو بصراحه اللي علق معايا محاضرته ملهاش حل بصراحه كابتن وليد جابر. طيب اقوى خناقه او موقف شد عصبي شفته بعينك بين لاعبين في فرقتك؟ كان موقف عادي، يعني موقف كان بسبب حد كده يعني، فهو طرف تالت اتدخل بينهم، وقع ما بينهم ومسكوا في بعض واحنا قعدنا نهدي فيهم. يعني حوار كده، حوار بسبب حد كده، انت فاهمني، حوار كده تافه يعني. لو معاك زرار سحري يمسح ماتش واحد بس من تاريخك بتاع الكوره، تمسح ايه؟ تمسح عليه ماتش وليه؟ ماتش سيلا. ماتش سيلا كنت نازل ابقى اضافه للفرقه. فكنت سيء قوي لان انا كنت نازل ادافع، وكانوا سيلا فرقه كوره كبيره، انا الفرقه دي كنت مرشحها اصلا ان هي تصعد. فسيلا نزلت الماتش ده نازل ادافع بس، وكان المستثمرين بقى اللي بيصرفوا علينا قاعدين وناس ودنيا من الاداره كلها قاعده. فنزلت، اول ما نزلت قطعت كوره والدنيا ماشيه تمام، بس بقى بعد كده بقيت بتضرب، معرفش، حاسس ان انا نازل مش شايف قدامي، فجات لي كوره من ال 18، جيت بقى اديها واحده شلوت راحت قلشه، راحت نزلت للباك الزايد، كان من زايد من ورايا كده، راح استلم، راح بوم، راح جايه في العارضه. سمعت ان الناس بره عماله تقطع فيا بسبب الماتش ده وبتاع. فالماتش ده بصراحه، ماتش السيله ده ماتش وحش قوي. طيب لو هتاخد مهاره واحده بس من لاعب مصري او عالمي وتضيفها للعبك، هتاخد ايه ومن مين؟ مش هتصدق، رمضان صبحي. رمضان صبحي هو مش مهاره واحده بس، هو رمضان صبحي ده كواليتي اقسم بالله رهيب. فانا اصلا ناس كتير كانت بتشبهني جسمانيا وطريقه لعب زيه، يعني انا من نوع اللعيبه اللي هي بتحط الكره يعني تحت ضغط وبتاع ومحطه، ومش من الهفات اللي هي سريعه قوي اللي هي بتطول الكوره وكده، لا، انا اللعيبه اللي انا بفضل استلم وسط 2 3 واعدي وبتاع. فرمضان صبحي ممكن اخد منه مثلا حته المهاره بتاعته، بتاعت اللي هي لما بيجي يعدي عارف انت القطه بتاعته اللي هي أيوه. التهويشه دي، لما بيجي خلاص كانه هيشوتك بصراحه دي بصراحه مش اي حد بيعرف يعملها. طيب لو اتعرض عليك تلعب ضد الفرقه دي كانت خانقاك طول حياتك، توافق؟ اكيد طبعا، لو الفرقه دي اذتني وانا رحت فرقه تاني اكيد هبقى حابب ان انا لو الفرقه اللي اذتك، لو الفرقه اللي اذتني يعني انت دلوقتي بتلعب في تليفونات بني سويف، تمام، ولعبت ضد مثلا الاعلاميين والاعلاميين دي اذتك، توافق ان انت تروح تلعب في الاعلاميين؟
اوافق العب في الاعلاميين عادي، بس اوافق مش مع نفس المدرب، لان انا وبيني وبينه خلاص خلصت، فاهم؟ اكيد لو مدرب طب مقدرني لو المدرب ده موجود بس اداره النادي هي اللي عايزاك؟ اكيد لا مش هروح. بص يا غزال، انت كده يعني بتحكم على نفسك بالاعدام. حتى لو هيديله لك فلوس كتير؟ والله العظيم مبدئي مش الفلوس خالص. بص، اي لعيب كوره بيفكر في الفلوس قبل ما يفكر هو هيعمل ايه، ده كده يبقى لعيب بيشطب بدري. انت فكر يا حبيبي، انت هتكسر الدنيا، فكر ان انت تبقى ماشي كويس، ابقى هداف فرقتي، ابقى مفيد لفرقتي، اعمل موسم كويس اخلي الناس كلها تتكلم عليا. الفلوس كده كده اصلا هتيجي بعدين، بس الفلوس بتعلى كل ما انت ايه، قيمتك بتعلى. كل ما انت ماشي كويس فلوسك بتعلى. يعني لا انا عاوزه بمليون، انا عاوزه باتنين، ليه؟ الراجل هداف مثلا الدوري، الراجل مثلا اكتر واحد بيعمل اسيستات في الدوري، الراجل مثلا كلين شيت طول الدوري مثلا، ايا كان انت بتلعب ايه في الملعب، فاهم؟ كل خط وليه ايه، ليه واجبات. سيرد باك مطلوب ان انا اطلع كلين شيت، انا والجون، انا والباكات، مش عارف ايه. فيرود لا انا هداف. فانت بتتكلم بالاحصائيات بقى، فاهم؟ ايوه. لكن انا لو الاعلاميين مثلا والكابتن ده موجود وقال لي انا، الاداره قالت لي انا عاوزاك واديك الفلوس اللي انت عاوزه مع المدرب ده، لا طبعا. ليه؟ عشان هو كده هيموتني. يعني ايه خدت فلوس؟ يعني ايه هقعد مش هلعب؟ هيحطني في دماغه ان في مشكله بينا، فانا اروح اعمل ايه؟ 3 أندية انت لعبت ضدهم، والثلاث أندية دول جمهورهم كان قرفك في الملعب. كان عرفني في الملعب. اه. او عامل لك رعب في الملعب. ماشي، لعبت مع 6 اكتوبر، لعبت صفت، صفت في صفت. ده كان جمهور قليل الادب، وكانت الدنيا صعبه هناك خالص. ولعبت برضو مع 6 اكتوبر بهتيم، في بهتيم كانت الدنيا برضو بايظه، واتضربت في الماتش ده، جبت جون وبتاع. فروحت عملت حركه كده، الواحد كان عمال يقطع فيا، فروحت جبت جون وعملت كده. حتى الجون ده برضو في السي في بتاعي متصور وكده. ماشي، 3 مدافعين و3 مهاجمين لعبت ضدهم، وكانوا انت بتعمل لهم حساب قبل الماتش. طب انا هقول لك ناس لعبت معاه وناس لعبت ضدها، تمام؟ تمام. يعني انا معايا واحد في الفرقه في تليفونات بني سويف اسمه بكري، لعيب كبير قوي. يعني احنا في التمرين، انا اي حد بخش عليه بضرب سبرنت عليه، يعني اللي هو ممكن يتلجلج، ممكن يطلع الكرة وخلاص عشان انا جاي ضاغط عليه. لا بكري ده بيستلم الكرة ويبص وبتاع، وتلاقيه بيهوشك وبيعدي وبيلعب مع الستة، خد واديني تاني ومش عارف ايه، ويطلع الباك وتلاقي من عنده الباصات بتاعته كلها الطويلة مسطرة. لعيب كبير قوي ومش اي حد يعرف يلعب عليه، تمام؟ ده تمام. حد انا لعبت معاه ولعبت ضده في التقسيمه وكده معانا في النادي. واحد لعبت ضده برضو ايسي اللي هو دلوقتي بيلعب في اورنج، اللي هو بتاع ليفلز. تمام. بصراحه لعبت قدامه لما كنت في 6 اكتوبر، كان ساعتها اورنج لسه بقى عامله الفرقه، كانت لسه متاسسه، فكان معاهم في الدرجه الرابعه، كانوا لسه بادئين وكده. ايوه. فلعبت قدامه بصراحه، لا سيرد باك رخم، يعني قوي، فاهم؟ اللي هو بيطلع معاك في كل كوره وبتاع وكده. فده برضو من الناس الكويسه قوي. واحد تاني بقى معروف جامد قوي، يعني مصر كلها طبعا الدنيا كلها عارفاه، عبد المنعم لعبت قدامه في الاهلي مع التسعه. انا كنت عارف ان عبد المنعم ده لازم يحترف يلعب درجه اولى مستريح على اي حد، قبل ما هو بقى يبقى اسمه عبد المنعم والناس كلها تعرفه قوي كده. لا بجد لعبت قدامه وشفته في ماتشات كتير في الناشئين، لعيب جامد جدا. سيرد باك رخم. بس هما الثلاثه دول يعني اللي معلقين معايا بصراحه. تمام. طيب، لو انت هتختار فريق خماسي تلعب بيه ماتشات، تختار مين؟ الناس معروفه ولا اجيب لك اسامي عادي؟ مش شرط، بس الناس دي انت هتستريح معاهم في لعبهم. فرقتي اللي انا دخلت بيها دوره التلج بتاعت مول مصر، لعيبه اقسم بالله بروفيشنال كلهم. يعني من اول الجون حضري وكشري، كشري بتاع بولاق، وادهم دوما بتاع بين السرايات، وشيكا بتاع الشرقية الدخان اللي هو دلوقتي في كايروسبورج. تمام. فباضافه بقى اللي انا ممكن اضيف ناس عليهم مثلا من الناس المعروفه، يعني خالد رونالدو
وممكن مثلا احط معاهم كابتن صلاح ريكو. تمام. الاثنين دول اتفرجت عليهم، لا لعيبه كويسه بطريقه غريبه يعني فاهم. فدول يبقوا اضافه لاي فرقه، هم فرقه اصلا. هم فرقة. اه. مين الشخص اللي قال لك مش هتنفع في الكوره ونفسك توجه له رساله دلوقتي؟ بص والله العظيم هو اصلا لو اتفرج على الفيديو ده هيستغرب. انا بس بجد انا بشكره على اللي هو قاله لي، لان انا لما جت عليا فتره سقطت ثانويه عامه واتصبت وحصل لي مشاكل كده، فكنت قررت ان انا مش هلعب كوره وهبعد عنها. فرحت لعبت ايه، رحت لعبت ماتش ودي كده، كان قدام فرقه اسمها سرايا القبه مع كابتن شيكا اللي هو ماسك انبي دلوقتي، ماسك تمام. انبي تحت. فكان معايا واحد صاحبي بقى اسمه عمرو فرخه، كان بيلعب في سرايا القبه دي. فعمرو فرخه ده كان معايا من ايام نادي الجزيره اصلا. فالكلمه دي عمري ما هنساها في حياتي. بعد ما كان شايفني ان انا ماشي كويس ودجله وجونه وبتاع مكسر الدنيا وبروح وباجي، وكان بيفضل يحفزني يقول لي انت لعيب كبير وهتوصل وهتكسر الدنيا. اجتمعنا بقى في ماتش ودي مع فرقه كده بتاعت واحد اخويا يعني، كانت استثماري وكده. قال لي تعالى مشي معايا وتعالى ايه، تعالى اضرب معايا الماتش ده. فالمهم وقعت قدام مين بقى؟ عمرو فرخه ده. ف فانا طبعا عارف ان شيكا ده ليه علاقات كبيره، وليه علاقات في انبي وبتاع، اللي هو المدير الفني بتاع سرايا، اسمها سرايا القبه. ايوه. فوقفت مع عمرو بعد الماتش قلت له يا عمرو بقول لك ايه، ما تكلمني شيكا. ساعتها كان لسه في ناشئين لانبي، مواليدي لسه شغاله في انبي. قلت له ما تشوف لي شيكا ينزلني انبي. قال لي بص بصراحه يا نجار، انت مستواك دلوقتي ما يلعبكش 2010. قلت له ايه؟ قال لي اقسم بالله مستواك دلوقتي ما يلعبك 2010، انت دلوقتي وحش قوي. قال لي انت القعده بوظتك ومش قادر. انا عايز اقول لك انا روحت، اقسم بالله ما ببالغ، انا روحت يعني مذهول من الكلمه اللي اتقالت لي دي. الكلمه دي غيرت مسار حياتي في ان انا هدوس على نفسي، والكلمه دي مش عايز اسمعها تاني من حد. حسيت ان انا مخنوق، وحسيت اللي انا عملته كله ده راح. يعني انا عمري ما قابلت حد قال لي انت وحش ولا انت مستواك وحش ولا انت. بس جه اليوم اللي واحد صاحبي بيقول لي انت مستواك ما يلعبكش 2010. فلا الكلمه دي جت على قلبي قوي، وحسيت ان انا بموت. فبس ما وجهلوش حاجه غير ان هو شكرا، يعني ان هو قال لي كده عشان انا افوق، وان هو ما جاملنيش في ان هو قال لي انت لعيب جامد ومش عارف ايه. لان في ناس كتير صحاب بتحاول تخدع بعض بالكلام الحلو وخلاص. ايوه. لا انت ضيف، قول لصاحبك كلمه تضيف في حياته. يعني انت لو بتعمل حاجه وانا شايفك مثلا الحاجه دي ناقصها تكايه وتبقى احلى، لا انا اقولها لك عشان انت تطور من نفسك. صح. مش هكدب عليك واقول لك ايه ده انت جامد يا ده انت عالمي ده انت لا، انت كده مش صاحب جدع. انت كده بتكذب وكده بتهجص وكده. هو صاحبك هيفضل طول عمره شايف ان هو جامد ومفيش منه اتنين، وهو اصلا يا عيني ناقصه كتير قوي، بس مستني اللي ينصحه او يفيده. فانت لا، فيد زميلك لو انت شايف ان هو بيعمل حاجه كويسه بس ناقص له تركايه ويبقى احسن فيها، لا قول له. صح. بس فشكرا لعمرو بجد. نفسك ابنك في المستقبل يبقى لعيب كرة؟ اكيد طبعا، ده اساسي. يعني اول ما ينزل من بطن امه هيلاقي كور وجوان، وهيلاقي في كل حته في الشقه كوره. بس انا برضو ضد فكره ان انت ابنك يطلع لعيب كوره، مش عافيه. يعني مش عافيه ان انا لا انا عايزه محمد صلاح، لا هي مش بالعافيه. هو في حاجه اسمها موهبه. انا ابني من صغره الموهبه بتتكلم على نفسها. هو لو طلع حابب وطلع انا شايفه قدام عيني لعيب كويس، هنسعى لاخر جنيه في جيبي ان هو يلعب ويبقى موجود في مكان، واسعى ان هو يبقى يتطور لكن ابنك ما عندهوش وتقول لي اصل بفلوسي هوديه وبفلوسي اجيبه، حرام عليك نفسك، وحرام الوقت اللي انت بتضيعه على ابنك، وحرام اصلا ان انت تخليه ياخد مكان حد مقابل ان انت معاك فلوس. عشان هي الكوره دلوقتي انت عارف معظمها دلوقتي بقت فلوس. اللي معاه جنيه هو اللي بيلعب. والله ما كلام، قدام عيني شفت كتير قوي. يعني ايه لعيب يبقى موهوب واهله غلابه ما يكملش ويمشي من النادي عشان خاطر واحد ابوه منصبه عالي ومعاه فلوس و... وابنه ما عندوش فكره اصلا، ويجي يحط له قرشين ولا يغمز الكابتن بقرشين فينطر ده ويحط ده ليه؟
يعني فاهم ليه؟ يعني انت أيوة. اللي انت مشيته ده ممكن يكون اهله ناس غلابه وناس متعشمه اصلا ان هو ابني ده هيبقى حاجه كبيره وهيرفعنا معاه. فانت ليه انت كده بتحطم يعني وبتدمر عيله كامله؟ انت دمرت واحد بس الواحد ده وراه عيله. ايوه صح. فاهم؟ فالمواقف دي انت عارف، انت في المجال وعارف المواقف دي كتيره قوي بتحصل. فخلي الكوره للناس بتوع الكوره، يعني الناس اللي بتفهم كوره، الناس اللي بتلعب كوره بجد وعندها موهبه بجد. مش اي حد عنده ابنه ومش اي حد عنده اخوه ومش عارف ايه. طب ما انا اخويا لعيب كوره، انا اخويا جامد في الكوره مثلا، بس انا ما وديتهوش، مش عايز اوديه نادي ليه؟ عشان عنده تركايه ناقصاه، مع ان هي ممكن تتطور لو وديته حته. ايوه بس انا مستني لما التكايه دي ايه تفهم. احس ان هي جايه فيه، فخلاص تعالى كده، لا انا كده شايفك لعيب كوره تعالى روح. ايوه صح. بس هي مش عافيه، مش هخليك لعيب كوره عافيه، الكوره عمرها ما كانت بالعافيه. بس طيب تحب الناس تفتكرك بايه؟ والله الناس تفتكرني لو انا كملت في المجال ده، تفتكرني ان انا كنت يعني نفسي الناس تقول ان انا كنت لعيب جامد، وان انا لو ربنا اراد ان انا اوصل، طبعا الكلام هيبقى كتير، بس لو ربنا ما ارادش يعني خلاص بقى الناس تفتكرني بالخير. ان أنا والله كان المفروض يلعب دوري ممتاز، المفروض كان يبقى في حتة تانية، المفروض يبقى مكان ناس كتير قوي. بس انا الحمد لله انا راضي عن نفسي وشايف ان ربنا ممكن يكرم في اي وقت. وبعدين انا لسه صغير، يعني انا 26 سنة برضو فاهم، أيوة. وبلعب ممتاز بيه، فلاقيها في اي وقت تك ممكن ممتاز فاهم، ممكن تك انزل تاني رابعة، ممكن ما العبش كورة تاني. كل ده نصيب وكل ده بتاع ربنا. طيب لو هتوجه رسالة لواحد عنده 10 سنين ولعب كورة، تنصحه بإيه وما يغلطش غلطة أنت غلطتها قبل كده؟ بص، اول حاجة ان هو يرسم خطة لنفسه، بس اللي يرسم له الخطة دي اللي يكون اللي ورا ظهره، لان هو هيبقى صغير مش فاهم هو بيعمل ايه غير ان هو عايز يلعب كورة وبس. بس اللي وراه ايا كان اخوه او ابوه يرسم له خطة ان هو يحاول ان هو يوديه، يلمه من الشارع ويوديه نادي، حتى لو نادي قليل، حتى لو نادي درجة رابعة، بس يوديه يبدأ بدل ما تلعبه في الشارع. جرب التجربة دي، وخليه دايما يحط في دماغه ان هو انا ملموم عن الشارع، ملموم عن قرف الشارع، وان انا اقف على الناصيه، وان انا اطلع صايع بتاع سيجاره وبتاع مخدرات. لا يعني حاول توعيه ان هو يبقى حد كويس في المجال ده. والمجال ده بيدي، والله المجال ده كويس لاي حد بيتفرج على الفيديو ده. والله يا جماعه المجال ده محترم جدا ومجال حلو قوي، بس والله هي ارزاق. يعني اي حد ما بيبقاش قصده ان هو يأثر في حق نفسه، فاللي مكتوب له حاجه هيشوفها وبس. بس انا يسعى ويتمرن كويس ويدوس على نفسه كويس، ويحاول يتفرج على فيديوهات من صغره، فيديوهات كوره، لان دي اللي كانت بتعلمنا دايما. أيوه كنا نتفرج على فيديوهات كوره بتاعت رونالدينو بقى، فاكر انت الفيديوهات أيوه. دي؟ نتفرج على وانزل انفذها، اتفرج على الفيديو بتاع رونالدينو بيرقص ازاي، وانزل العب مع اصحابي في الشارع واحاول اعمل الحركه دي. اتفرج على فيديوهات كتير مش عيب، بتعلم. حاول دايما تتفرج على ماتشات، تابع الماتشات عشان تطلع عارف انا بلعب هاف ليفت او بلعب فيرود، الفيرود بيتحرك ازاي، الهاف ليفت بيتحرك ازاي. حاول تتعلم ويعني تتعلم من ثقافتك شويه بس. واتمنى ان الجيل كله ده يطلع يبقى فيهم حد كويس، لان بجد بصراحه يعني يعني الكوره في الفتره الجايه مش مبشره ان هي ممكن تطلع حد زي الناس اللي احنا عارفينها. فربنا يستر بقى على الجيل اللي جاي. لا والله يا غزال، انا شرف ليا طبعا زي ما قلت لك في اول الحلقه ان انا موجود معاك، حبيبي والله تسلم. وبجد شكرا على الاستضافه الحلوه دي، ودايما كده متالق، واسمع إن عنك شاء الله سمع خير. تبقاش آخر مرة بقى، اكيد طبعا. المرة الجاية تبقى وأنت في الممتاز بقى. انت اخويا غزال كده كده حبيبي حبيبي والله. والله. حبيبي غزال. دي كانت حلقتنا النهاردة مع حامد النجار، لاعب تليفونات بني سويف، وإن شاء الله الفترة الجاية يبقى في الممتاز وأنا أروح أصوره. وإن شاء الله الحلقة هتنزل يوم الخميس الساعة 10 على قناة أبو غزال على اليوتيوب. سلام.